اخويا نشموا في ريحه ما فهمناهاش الريحة شنية. جاو spécialistes شافوا راو قالوا ما فما حتى شيء، ما فما حتى شيء. جاو حتى technicienات قالوا ما فما حتى شيء، لكن احنا تويكا مازلنا نشموا فيها الريحة. مدير انا قلت لكم انا يتحمل مسؤوليته التامة زاده، مش عباد عندنا بقرة احنا داخل نخدموا. احنا عملنا عائلات واسره وكونا من المعمل فريز، لكن انتم ماهوش assurance تاع المعمل هذا سمعنا بيه، احنا نحبوا نتاكدوا من الفازة هذه. انا زاد غدوه كانت تموت واحدة من صاحبتي فميك عليا وعلى اعدائي. راسي دايخ، بعد نولي نشم في الريحة خويا، وكي نطلعوا لبرا يولي اكثر، نولي نحب نرد، فهمتي؟ بالسيف. المرة الاخرى راسي كاو، المرة ذي راسي وليت نرد ودايخه في حاله، انا راسي يوجعني نجري بحذا الباب، ما نخليش روحي حتى نص. ما تدخل انت راسك مزنزن يوجع فيك وقلبك غام عليك والراجع، الناس كلها هكاك، كلنا هكاك نفس الحالة. انا هذه المرة ذي، المرة الاخرى انا بعيدة عليها، المرة ذي جات الناس الكل جاتنا الحالة ذي، ما عادش بيه شهادة من الدين، احنا نجيو خارجين ونقولوا الباب سكروا الباب، لا العباد الكل 5 قالوا سكروا الباب باش حلوا الباب.